المهم يا اخوان، قبل ما يبدا الفيديو حتى واحد ما يضحك عليا ولا شي حاجه. ادير outfit اصاحبي، عرفتي بشحال داير هادي؟ صبر صبر، خصني نوريكم ال outfit، my outfit، نوريكم my outfit دابا. اول حاجة هادي، صبر نشعل الضوء، نشعل الضوء، نشعل الضوء الاول. اللي غيقول اللي غيضحك عليا غنوريه. شوف my outfit، ها شوف تبارك الله، شوف كبر مني، يا سلام يا سلام. اللي غيضحك عليا غنوريه، ما تضحكش عليا. شوف انا هادشي اللي لبستي الحياة السعيده، جبتيني نموت بصح، اللهم هذه الحنان والنعاس، هادي احسن حاجة اخويا، والله احسن حاجة. المهم اخوان، قول لي كي جاتكم ال outfit، راه شاريها من هانتوما نوريكم، هانتوما Gucci Gabbana Louis Vuitton، ما عرف اش، كملوا من عندكم. شاريها ب6 مليون اخوان كما كتشوفوا، يا سلام يا سلام. خصني نوريكم ال outfit كامل اصاحبي، ولكن الكاميرا ما غتشدنيش كامل، خصني نبعد 600 كيلومتر. خصني نشوف شنو نشوف. هاي انت شوف كنبان لكم صافي، تشديت nice، احسن حاجة. صافي واطفي عليا الضوء، رجع رجع حتى راسك، رجع رجع حتى راسك. نبداو في الفيديو، بدا في الفيديو اخويا. انا الله، انا جيت بنهبط لكم شوية كاميرا، انا جيت اخويا. المهم قولوا لي كي جاتكم ال outfit، ما تضحكوش عليا، شوف ما تضحكش عليا، ما عندكش حق تضحك عليا، ما تنمر في حقك، ولكن ما تضحكش عليا، ما تضحكش عليا، ما تضحكوش عليا. قندو ال zoom، قندو كلشي هو داك، ونبداو الفيديو على بركة الله. واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير الحمد لله، كي دايرين نتوما؟ اليوم جيناكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو عندنا réaction الصابري. الفيديو راه الاغنية راه مليوحه لي 5 ايام ويلا غندير لها réaction، يلا رجعت ال réaction اخوان كما قلت لكم في الفيديو اللي فات. المهم اخوان، نبداو على بركة الله ال réaction ديالنا. الصابري 24 مليون، راه باينة من 24 مليون شكون كيكلاشي الشوبي. وعلى بركة الله، وقيلا راه كلاشا حتى سميتو، كلاشا حتى بوسحاق، وبوسحاق جاوبو عيرو، ماشي جاوبو عيرو عيرو سبو. المهم واخا بوسحاق اللي كنتي كتفرج في الفيديو، واخا ما كعرفت ما كتفرج في الفيديو، كنتي كتفرج في الفيديو راه ما كانش عليك تعيرو، صافي هو قال لك ديك الكلمة، ما عندكش الحق تكلاشي تعيرو، ماشي تكلاشي، ما عندك الحق تكلاشي، ما عندكش الحق تعيرو. ها هو دابا غيدير لك مونتيف كبير، دابا غطيح حتى ويا دابا. وبوسحاق اخويا راه ما كذبش على الحقيقة، واخا عرفت ما كتفرج في الفيديو كاين هانيه. سير على بركة الله، يلاه الصابري بين ليا. Yeah. دري ستريم كينغ. الله يستيق راسو rappeur بالرب. الصبربر اليوم عتنوض الغبربر، تجي راسي رابور. والله انت تيقتي راسك rappeur. اخا يا هلا، معاك MC كاش. اه الصابري، مالك علاش مالك علاش يا الصابري؟ راك ماشي rappeur الصابري، اش بينك وماشي راب اخي الصابري؟ بنادم حاضي وانا طالق stream وكنشخاط نعست. انا طالق stream، what قالت قالت هذاك الشيء طلق. اخا يا هلا، معاك قال لي الماء خصني نعمرو. بنادم حاضي وانا على اللعيبة ديال الكشخه، كشخه مكشوخه. نعست. انا طالق stream وكنشخر. فقت لقيت قرصو بزاف الاش. نعست وفقت لقيت قرصو بزاف الاشخاص. خاص وانت مالك؟ اشخاص. في ودنك في ودنك في ودنك، ولا خرجتك مرتي بيا بحال قرصتك، ماشي بوسحه كامل. ايوا بوسحه اخويا قال لك هاد الهضرة، ولكن اخويا باش تقول لي ديك الهضرة اخرى راه ما يمكنش تقول لي اختك وتجبد لي بلان، ما جاتنيش بعقلها، ما جاتنيش دايرة بعقلها، وبديتي تقول لي حق في كيك تا شحال كتدخل. المهم اخوان، قريبا غندخل الكيك تا انا وغنبدا نستريمي لكم، نقاد ال connexion فهاد المغرب هذا، تقاد connexion اخوان، وان شاء الله ونبداو نستريميو حتى حنايا. كلشي كاين، خصنا غير connexion، وتكون عندي connexion طيارة. ماشي دابا راه كاينه connexion، ماشي ما كايناش connexion، ما عرفتش هادي الماله مهزوزة بحال كاينه connexion، ماشي ما كايناش connexion، ولكن راه ما غتخلينيش نستريمي اصاحبي. واش انا عندي ال upload صفر؟ والله يا اخوان خصني نوريكم، عندي ال upload zéro zéro في ال upload، ما كاينش ال upload 0.6، يعني خصني ندير stream على 600 bitrate، يعني ما يمكنش اصلا باش غندير 600 bitrate 1400 144 ما يمكنش. المهم يا اخوان، بما دخل الويفي ان شاء الله وغنطلق لكم ثاني stream في كيك، واخا يكون اخر واحد دخل كيك ولكن ماشي مشكل، المهم هو نطلق لكم stream. يا ربي هاكم connexion يا ربي. كيكلخ ال public، كديروا في راسكم غير الضحك، تابعين واحد باغي les clics، ما بقاش مع من ديال بصح. تابعين واحد تابع غير les clics ما باغيش. كديروا مرتي بيكم غير الضحك، تابعين واحد باغي les clics، ما بقاش مع من ديال بصح. ما بقاش مع من ديال بصح. اللي مشى عليه شي train كيكره ب 24 مليون. الشوبي كلاسيك خي، الشوبي راه ما صيفطو حتى واحد، ولكن الشوبي راه كلاسيك اخو، خصك تنوض الشوبي حتى واخا راه ماشي rappeur صابر، ولكن راه خصك حتى تنوض. تدافع على راسك وتعطي الراي ديالك في هادشي اللي قال الصابيري. حيت الصابيري راك لاشاك اخويا، نوض قاعد نوض، حنا بغينا نخدمو حتى نتوما باش نخدمو حتى حنايا. بشوية عليك انس، تحمستي. وانا قال لك ساد خويا، راه قال لهم الصابيري في واحد ال live، قال لهم راه بوقال سميتو طاح ب 96 وضرب شي 13 مليون في سميتو في الفيديو ديالو، في vidéo clip ديالو. بنادم اصاحبي راه فيرا نيج فيرا ضارب 2 مليون وما يعني والو، وانت اخويا ضارب مليون ما كملهاش. كاين اللي حاقد وقالي وكاين اللي معايا شاد السون. ايه كاين اللي حاقد وكاين اللي شاد معاك السون vraiment. كاينين شوف الدنيا حجر وطوب، كاين هاد الوجه وكاين هاد ال face، ما خصك تعرف مع من تعاشر وصافي. حنايا ماشي كولورادو jamais غنبدلو اللون، حنا ماشي كولورادو jamais غنبدلو اللون، حنايا ماشي كولورادو jamais غنبدلو اللون. Nation, social, vision, celebration, PlayStation, decision, passion, depression, social. عرفتي واش قال بحال هكا؟ قال بحال هكا حيت الصوبي في داك ال interview مع سميتو هذيك راه تسولات ما عرفتش شكون سميتهم، المهم كيمشيو لي سمياتهم، ما في دوك اللايفات في كيك وداك التخربيق كان كيقول depression celebration ولا عرفتو، ولكن كيبقى هذاك ايشن كيخشيها ديال l'anglais كيبقى يقولها بزاف. يا انا دوزت مع صاحبي اكثر من سنة اما عمرني activé عليه موت الان. vrai vrai vrai. هو بدا كيقول انا شنو درت السمول، شنو درت الشايفين، شنو درت ما عرف اش. المهم هذا الراي ديالي، الصابيري فرعك no no كاع ماشي زواق، فيها الخيب وفيها الزين. خاي ديالي ما عجبتينيش الصابيري، من حقي نقولها لك، ولكن راك ناضي والله ناضي. oui باش تفهم راه كي السمول كي الشوبي، انا راه عرفتكم توين، ياك قلتي صيفطوني انا هاي لسانك شكرا. واقيلا كان خصني نخور ونشعل العوافي باش انت تبقى هاني. والله عنده الحق، عنده الحق، عنده الحق. المهم العزاوه ولا عنده الحق. ما réaction خويا كتعطي l'opinion ديالك وما تشعلش العوافي، حاول ما تشعلش العوافي. تقول لهم نوضوا خدموا، نوضوا ديروا هذا، سمعت قال لك صافي fuck you فقط، ماشي حاجة اخرى ما تضطرش ديرها، صافي بارك عليك. المهم بوش حق هو اللي فيه الفعيل. زاويات ماشي bon appétit بونا مزيكتي وهاتشي وهاتشي. لا لا الله يرضي عليك اخي الصابيري. المهم كما كتشوفوا هذا هو سميتو، هذه هي ال réaction ديالنا على احمد الصابيري 24 مليون، وهذه هي ال outfit ديالي حتى هي اللي دايرة ب 24 مليون. انا غنخرج نقول لكم هاد ال outfit ب 24 مليون. المهم اخوان كنبقى نشوف في راسي باش نشوف كيفاش جاتني الحطه. يا سلام يا سلام. المهم كتبوا لي في les commentaires كيفاش جاتني الحطه، واخر مرة واقيلا غنلبسها، الا ما عجباتكمش راه هذه اخر مرة غنلبسها، ولكن والله حتى كبيرة وهي الحياة، الحياة جميلة خصنا غير نقدوها. وما تنساوش واحد ال like و subscribe، وحنا راكم جايين فيديو جداد و réaction جداد. ابقاو شوف انا راك شوف غنمتعكم، بقاو معايا ان شاء الله.